أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. आप भी बेटे अल्लाह करें, जब वो खत्म करें सारे शौक से अल्लाह। الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله قياما أكرمك الله وأحسنك الله. सलाम बेटे उधर चेयर पे चलिए, आपको तो अहसन अहसन। أكرمك الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
الله.